مول كاسكيطة هذا طفل صغير اللي لبس الكاسكيطة ورجعت غالية بزاف. شوفوا هذا الفيديو ومن بعد كتبوا لي في التعليقات. قبل ما تشوف الفيديو ما تنساش دير subscribe و like. والله شغل ماشي مأمن باللي سلم عليا وفرحان بزاف بزاف. درك ما زلت ما امنتش باللي سلم عليا. ايه هذا الكاسكيطه دوك نخليها souvenir في الدار من عند الرئيس عبد المجيد تبون. خمس بيحاش ولو كان بالملاير، والله ما نبيعها ولو كان بالملاير. والله ما نبيعها ليها في الدار. تفكرك بالرئيس. تفكرني بالرئيس، وكي نكبر نحكيها لولادي ان شاء الله، نحكي لهم القصة هذه. ما فهمتش الى هاد القناة حابة دير به memes ولا لهاد الدرجة على جال وديروا غير اللي ما يندارش. l'équipe يديروا غير اللي ما يندارش، ما عندهمش les sujets واش يحطوا ويديروا اللي ما يندار. نزيد لكم فيديو واكتبوا لي في التعليقات رايكم. في منطقة المالحة، هذه المنطقة التي تعتبر من مناطق الظل لؤي مرابط، الذي شغل الرأي العام منذ قدوم سيادة رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون إلى ولاية قسنطينة. تم نزع قبعته وتقبيل رأسه، ما جعل الفرحة تدخل في قلب هذا الفتى، الذي عبر عن فرحته، ربما بدموع الفرح الذي بادله نفس الشعور. لذلك نطلب من سيادة رئيس الجمهورية النظر في وضعية عائلة لؤي مرابط. باباه يخدم في ال chantier.